يحبسك بلاجك. يا درا المصيبة تاع زيكو واش راه موجد لنا نهار؟ الصور جميعا على. واش رايكم تخلصوا في البوس ويزيد يجيكم receveur la deuxième fois ويقول لكم ما خلصتونيش زيدوا خلصوني؟ يا درا كيفاش راح تكون la réaction؟ شنو receveur؟ شكون خلص عليكم؟ شي حد دراهم نقدر نحكم بوليس ونقول له ماشي حد دراهم، ماشي question دراهم، les manuels اللي معليش خلصني. ما خلصتش انا، خلصت انا، خلصت انا، ما عطاناش مهبول صاحبك تقطعك هاو صاحبك البيت. صاحبك كيفاش؟ الله يهديك يا زيكو، السيد خلصك وزيد يخلصك la deuxième fois. تخلصني تخلصني، روح ما تدير. نولي نهضر هكذا. والله غير غزالك يا زيكو. خلصتك، هاني خالص هذيك شاف، انا ما نعطيك ticket، والله ما نعطيك ticket، هاني خالص انا نعطيك ticket، خلصت خلصتي. يا ما تخلصوش حتى هذاك ال ticket. جا عندي قال لي receveur اعطيني دراهم. واش دخلني فيك؟ انا حقك حقك. في عندي دراهم. في خلصني. عندي دراهم، هذاك الهدا اللي دارها، عندي دراهم، اول شيء خدام وعندي دراهم وعندي دراهم، وهبلك العفسه اللي دارها receveur دا دراهم وراه. انا اللي قلت لك عفسه. معليش هضر معايا، عندك sachet واش من دراهم ورا كاغر كاغر. عندي sachet. خلص على هذيك، خلص على هذيك. جا عبدو صاحبك جا طلع. تعرفني انتيا، انت تعرفني. نعرف كاع السوق في الكار. شحال من خطره حكموك ماشي خالص انت؟ انا؟ شحال من خطره تريستي. الحاج والله ما راهو فاهم فيها والو. نعرفك ديك خطرك بدنا. وين كنت؟ ديك خطرك بدنا ما كنتش انا في الكوار. والله عمري. يا ودي بركه ما تحلم. بركه voilà انتيا انت ما تخلصش. نهضروا الباطل وانت ما خلصش وانت ما تعرفنيش كاع والله ما انا عارفك. والله ما انا عارفك يا كبير. بصح ما تفهمش الناس تقول لي تعمرك. يا انت ما تخلصش، انت يا عندك العقارب في جيبك، انت ما تخلصش. ما نروحش، انت تريسكي، انت مكتوبه هنا ما تخلصش. والله راك درت على وهي الشوفير هذه بزاف واعر. حاسب عليك اليوم. حسن وشنو ايه تبات normal. حبيت تهبط، حبيت تهبط، ما هبطتنيش. ديكور انا والروح. ما تديهاش، هو ما تديهاش. قريبنا حاجه كبيره بصح مع من بعد. اطلقوا ريحته تدي ال car، روح ديها، روح شريكي. علاش ندي ال car وجا السقله تدي ال car؟ انتم ظالمين، انتم ظالمين. مانيش ظالم. ظالمين ظالمين. مانيش ظالم. بنك تاع الشركه ظالمين. درا الزايده علاش يا زيكو؟ روح تشكي. يغلق فمك. انت شنو نهضر معاك؟ انت تهضر معاك. نهضر معاك، نهضر معاك. واش نهضر حقره ولا ودراع ولا؟ ربي يعاونك. ليه من راكم تشتكوا؟ والله ما يديروا حتى حاجه. مريقلي مريقلي، تروح روح روح، c'est bon c'est bon. انا اللي يهمني كاع ماشي نتوما، كنديك فوق دار انت ضربني، واحد ضربني. والله ما تصرى يا الحاج. انت عمري ما تلاقيت. يا يما يكذب لي في وجهي. وين كنت معي؟ نوريك واحد وين. اصبر اصبر باصي. نشوفوا caméra cachée كيف كيف الحاج، قول لهم صحة رمضان. سامحونا برك يا خاوتنا وخياتنا، هذه ما كانت غير caméra cachée، حبينا برك نقلقكم شويه وديروا في بالكم معانا واحد ما يسلك. رحت الفيستا وقلت له نسوق. parce que قلقونا، خلص مع الاول وزاد خلص الخطره ال deuxième، شغل حقره هذه. انت يا يقولوا لك بلي ماكش تخلص ترولي، دروك انا عمري والله صدقني عمري في حياتي لا قبضوني انا في لارستيه. انا نجوز معاك ونسلم عليك باش نشوفوا باللي caméra cachée. انا كنت نلعب له على ال moral وبابا زعف، ودوكا راح نقول له اسمح لي. ها صار صار رمضان. سمح لنا بابا. معليش معليش. استديو.